Yup حبايب قلبي، اليوم نحن بالدواسة جايين نجرب عصير زبيب بالاخلاص، افضل واقدم عصير زبيب بالموصل، عصير الاخلاص. هلا بيك. عندي سؤال لك، شنو الشيء اللي يميز هذا المحل خلال هاي السنوات؟ هو يمكن اكثر من 50 سنة صار له. احنا السمعة والنظافة. والخلطه اكيد. والخلطة يعني. قلنا واحد، خلينا نجرب. واني مشاربه هواية بس ما من منه الصراحه، راح نجربه مرة ثانية. أوه، الفافون ماكو طيب من الفافون. ما فيش، كل ما اشربه اتذكر رمضان، ما ادري ليش، ما له اي حدود، هذا عصير رهيب. وهنا رايحين الصباح ابو الشربت نشرب من عنده عصير فستق طبيعي، عصير صباح رقم واحد من ناحية النكهة والطعم اللي يبقى بفمك. خلينا نجربه، تعالوا. كمية الابداع الموجود عندهم مو طبيعي، اضافات ما تلقاه باي مكان ثاني. حط لك شوية من الجوز، شوية من الحبشكلات، ويا عسل طبيعي. اوف الله، هذا شو حخلصه؟ ما تعرف.